الحمد لله رب العالمين. هذا سائل يقول: محام لا يأخذ من القضايا إلا ما وافق شرع الله عز وجل، كقضايا الزواج والطلاق والميراث والنفقة وغيرها، فهل يجوز له أن يأخذ أجرة على إصلاحه بين زوجين متخاصمين بدلا من أن يرفع دعوى أحدهما إلى القضاء يطلب فيها الطلاق؟ إذا كان متفرغا لهذا الأمر أولا ويلتزم الأحكام الشرعية ثانيا، فيجوز في رأيي وفي اجتهادي، ولكني أقول إن هذا المحامي لا يستطيع أن يلتزم ذلك بالنسبة للموافقة لأحكام الشرع، ذلك لأن الأحكام التي يحكم بها الآن في المحاكم الشرعية مع الأسف الشديد، ونقولها كلمة صريحة، لم تقم على الكتاب والسنة، وإنما قامت أكثرها على المذهب الحنفي، وبعضها خرجوا فيها عن المذهب الحنفي إلى بعض المذاهب الأخرى، ولم يكن هذا الخروج بالطريق الشرعي الذي يأمر به الإسلام، وهو اتباع أحسن القولين وأقوى الدليلين، وإنما كان ذلك باتباع ما يزعمونه بأنه مما تقتضيه المصلحة الزمنية. وهنا نعود إلى ما ألمحنا إليه في كلمتنا السابقة: إن الذين يتبنون أحكاما شرعية ولو كانت في بعض المذاهب الإسلامية لا يتبنونها اتباعا للكتاب والسنة، وإنما اتباعا لمصلحة يزعمونها، ولا يستطيع العالم أو المتبني لهذه المصلحة لا يستطيع أن يقدرها حق قدرها وأن يحكم بأنها موافقة للشرع أو مخالفة له إلا إذا كان من أهل العلم بالكتاب والسنة. والذين وضعوا القوانين وأدخلوا فيها بعض التعديلات مع الأسف هم من أولئك القضاة أو الدكاترة الذين درسوا ما يسمونه اليوم بالفقه المقارن. والفقه المقارن كما يعلم ذلك الطلاب الجامعة اليوم هو أن الأستاذ الدكتور حينما يتعرض لمسألة وقع الخلاف فيها بين الأئمة فهو يذكر الأقوال ويذكر دليل كل قول، ثم لا يصفي، لا يجري ترجيحا بين قول وآخر، كأن يقول مثلا هذا القول مستند إلى آية في القرآن، إلى عموم آية في القرآن، القول الثاني مستند إلى حديث، وأن يقول هذا الحديث صحيح أو أن يقول هذا حديث ضعيف، وحينئذ يطبق القواعد الأصولية الفقهية. وأنا أضرب لكم مثلا خلاف قديم إلى اليوم في الرضعة التي تحرم. المذهب الحنفي إلى اليوم يقول بأن رضيعا رضع من غير أمه مصة واحدة صار ابنها في الرضاعة وصارت هي أمه، بينما المذهب الشافعي يقول لا، إنما 5 رضعات مشبعات. الدكتور الذي يقرر هذه المسألة في الجامعة يقول حجة أبي حنيفة وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم، بيقول لك أطلق القرآن أرضعنكم، والرضع الواحدة اسمها إيش؟ إرضاع. لكن المذهب الآخر مذهب الشافعي وغيره
بيقول صح عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال لا تحرم الرضعة ولا الرضعتان ولا الإملاجة ولا الإملاجتان. هذا نفي وإثبات أن الرضعتين والإملاجتين لا تحرمان، فهو رد صريح على من أخذ بعموم القرآن. ما هو التوفيق؟ نقول كما يقول علماء الأصول جميعا القرآن تبينه السنة، فما كان مطلقا في القرآن وقيدته السنة وجب الأخذ بالقيد، ما كان نصا عاما في القرآن وخصصه السنة أخذ بالسنة، وهكذا. فالآن إذا تبنى المحامي في الحدود التي ذكرها السائل أنه لا يحكم إلا بالشرع ولا يتبنى إلا الأحكام المتعلقة بالنكاح والزواج والطلاق ونحو ذلك، من ذلك مثلا فلان رضع من فلان، لو فرضنا، وهذا معلوم في بعض الدول ولا أدري هنا بصورة خاصة، أنه يتبنى الحكم هناك المذهب الحنفي، فحينئذ سيحكم هذا المحامي بغير حكم الشرع، لأن القضاء الذي يريد أن يتحاكم إليه فهو يحكم بهذا الحكم القائم على المذهب الحنفي لكنه مخالف للسنة الصحيحة. لذلك أنا أقول من حيث أخذ الأجرة إذا كان مخلصا وإذا كان قد تبين له أن المدعي لا يدعي بطلا، مع ذلك هو لا يستطيع أن يحكم بالشرع إلا إذا كان عالما بالكتاب والسنة ويضع نصب عينيه الكتاب والسنة. حينئذ أنا أقول هذا سيكون شأنه شأن الحلاق المسلم الذي عاهد الله أنه ما يحلق لحية، فلازم يسكر بقى الدكان تبعه ويسوي بيته غيره.